صار الخذوك شمالهم، ما حسبوا الحساب اللي يبوق من السلف بايق عقل ناطور. اكونك من رحت تفقس عيون الدار، اللي مكحل رمادي يشوف بس تنور. ذيب وما كلت يوسف شجاك تخاف، ذيب وما كلت يوسف شجاك تخاف، امن واطمئن ما بيك كل قصور، بس وطيبت ودين وصلاة الليل من ملشوك شفت 14 عاشور، بس وطيبت ودين وصلاة الليل من ملشوك شفت 14 عاشور. العقل يا اهل العقل راحوا يا البنية، العقل يا اهل العقل راحوا يا البنية، وشيلات العرس يا ريتهم بيه. العقل يا اهل العقل راحوا يا البنية، وشيلات العرس يا ريتهم بيه. خذاك الاسم عايز وابن الشوية، كون الوقت مو هاد. خذاك الاسم عايز وابن الشوية، كون الوقت مو هاد. ذاك اللي كنت بيه صدر النهر مخبوط يصفى من حاكي. كون الوقت بردان، كون الوقت مو هاد. ذاك اللي كنت بيه صدر النهر مخبوط يصفى من حاكي. الول حسرتك كل ما يجين الليل، ومن تطلع شمس من تونس وفياي، والشلح جلد ما مشهدم ظليت، وجبتها وياك ممشى من العطش للماي. عرفت العشق ذمه وعمره 6 سنين، واكتب لك كنت درس القراءة وياي. عرفت العشق ذمه وعمره 6 سنين، واكتب لك كنت درس القراءة وياي. وعرفتك مو شلب منغط غراب الدين، وانا تربات ابوي شلون ضاع رباي. خلصت حنته وباكر يزفونه، ويده بايد غير هواي يردونه، وجمالك تكتك خلصت حنته وباكر يزفونه، ويده بايد غير هواي يردونه، وجمالك تكتلك غشوا عيونه. عنه يريد يروح ما يدري بيه، من ايده فرقاسات صارت بديه. عنه يريد يروح ما يدري بيه، من ايده فرقاسات صارت بديه. لا ترجع بعد بلكي المنام انساك، بلكي يغطوا وجهك شرشف الشراي. شفت الماخذك وتمعنت بي زين، لا صاحب طويلة ولا وجه جناي. شفت الماخذك وتمعنت بي زين. طبعا للتنويه هذه قصة حقيقية، هي قصة. شفت الماخذك وتمعنت بي زين، لا صاحب طويلة ولا وجه جناي. شرى من الشعير اللي بالقحط غالي، وحس هوسه وعراضه وشادر ببالي. مو وجه الحسن صوته يتراوالي، واتكمكش بفرقاك درب الرمل ذاق، اتكمكش بفرقاك درب الرمل ذاق. بركة اثر موجود لجدام الاحباب، قاعد والهوى يشمر بذان حروف، قاعد والهوى يشمر بذان حروف. يا ابو ولف البعيد الحيل رايح حيل، وانا بطرق العيون المالهن ديبان، عليهن من نجس تفحل بواج الليل. ترى شوية بنادم على بنادم ليل، شلونك بالعرس قالوا عليك زوين. ترى شوية بنادم على بنادم دين، شلونك بالعرس قالوا عليك زوين. قالوا دمعتك خربت كحل العين، يا الخربطت بحساب نجم الليالي، بالك ترى يقولون حوبة خيالي. واخيرا اللي صعدت على اساسها ارد اقرا ومضة، بس هي امنية الي. ايش قد تمنيت انا حاضر بالطفوف، ايش قد تمنيت انا حاضر بالطفوف، حتى لو ما قاتلوا يا اهل الشيعة، على الاقل شف رمل واقطف على الخيام، بلكي يحسبني علم طف الخير.